بسم الله، السلام عليكم. أنا سميتي نعيمة، وكان كيجيو عندي صديقات، جيران، أحباب، وكيعجبهم الطياب ديالي، وكلهم اقترحوا عليا علاش ملي ما نديرش قناة نتقاسم معاهم داك الوصفات، وكيطلبوا مني شحال من حاجة لقاوها عندي، وكيقولوا لي علاش ما تنشريهاش باش كل شيء يستافد وكل شيء. طبعا المغربيات الحمد لله ولا النساء العربيات كل شيء كيعرفوا يطيبوا، وكلهم كتبقى مسألة ذوق، ومسألة كل وحدة والنفس ديالها في الطياب. المهم انا اقترحوا عليا ونزول الرغبة ديالهم، انا درت هذه القناة، ونتمنى ان شاء الله تشجعوني وديروا لي لايك وابوني وتشجعوني باش تستمر هذه القناه، ونتقاسموا اي حاجه واقتراحاتكم ان شاء الله. غادي داكشي اللي اقترحتوه عليا، الا كانت شي حاجه ما عجباتكمش غادي تقولوها لي طبعا في التعليق ديالكم، وإلا عجبتكم شي حاجه غادي تشجعوني ان شاء الله باش هذه القناه تستمر ان شاء الله بحول الله. نبداو على بركه الله. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الفلون في الفران، فلون طبيعي اقتصادي وما فيه لا مواد حافظة لا منكهات اصطناعية، حتى شي حاجة لوليداتنا ان شاء الله. شي حاجة صحية ولذيذة واقتصادية وبسيطة ان شاء الله. غادي نحتاجوا فيه ان شاء الله 4 ديال البيضات الا كانوا صغار، و3 د البيضات الا كانوا كبار، وغنحتاجوا 3 المعالق ديال سنيده، معلقه غادي نديروها مع البيض، و2 معالق غنديروهم مع الكراميل، وقبيصه ديال الملحه، ونسيطرو ديال الحليب. غادي نبداو على بركه الله. نديروا البيض، طبعا كنديروا وحده بوحده باش الا كانت شي وحده خسرانه ولا شي حاجه كنحيدوها باش ما نخسروش في البيض كامل. حنا كنهرسوا وحده بوحده نديروهم، وغنديروا عليهم نساليو البيض ديالنا. قلنا 3 البيضات كبار بحال اللي كتشوفوا، هما هذوك 3 البيضات كبار. وغنديروا قبيصه ديال الملحه باش كنحيدوا داك البسوليه ديال غير شويه. غير انا دائما كندير هكا في حلويات ولا في ديكيك ولا تفسفوف، كندير داك قبيصه ديال الملحه باش كتحيد داك البسوليه، وكيجي الماكله كتجي بنينه، كتجي لذيذه. نديروا داك المعلقه ديال سنيده كنا مع البيض، معلقه عامره مزيان، انا ما عمرتهاش مزيان داكشي علاش داك شويه. كنطربو مزيان حتى كينسج منا البيض، ما كيبقاوش فيه دوك الخويطات. كنطربوه مزيان، نبقاو كنطربوه حتى يتخلط مزيان، وكنبقاو نضيفوا الحليب بشويه بشويه باش ما يبقاوناش دوك الخويطات بيضين في الحليب، لان ما غاديش يستقلنا الفلون الا خلينا دوك الخويطات ديال البيض. حنا كنضيفوه، حنا كنضربوه مزيان، غنبقاو كنضربوه حتى نشوفوا هانتي ملي كنهزوا الفوي، ملي كنهزوا الضراب ما كيلصقولناش في دوك الخويطات ديال البيض. كتشوفي كلشي كما كتشوفوا كلشي انسجم مزيان، كلهم البيض مع الحليب مع داك المليحه، كلشي العناصر امتزجوا مزيان. دابا غادي ناخذوا واحد الكاسرونه ولا اللي موجود، المهم كسرونه ولا اي حاجه عندكم اللي تصلح دار فوق العافيه. كنديروا فيها داك 2 معالق ديال سنيده، 2 معالق عامرين مزيان. واللي ما بغاش يدير داك المعلقات سنيده في البيض والحليب ما يديرهاش، لان الكراميل ديجا راه كيكون حلو، ولكن انا كنفضل باش كيجي واحد التوازن
كندير داك المعلقه في البيض والحليب، وكندير داك 2 معالق كراميل على عافيه مهيله. ها هي، وحنا كنحركو وداك السكر كيدوب، حنا كنحركو السكر كيدوب. هانتوما كتشوفوا اللون ديالو، نتوما كتشوفوا اللون ما خصوش يكون مغلوق. هذاك راه عندي انا ذهبي، انا عندي راه غير لونه غير ذهبي. مزيان كنحركو مزيان حتى ما يبقاش داك الحبيبات ديال السكر ما يبقاوش، حنا كنطلقوهم شويه بشويه، وكنحيدو نقدو نحيدوه من العافيه الا شفنا اللون ديالو بحال اللي بغينا غير ذهبي، وكنبقاو كنحركو داك الاخر حتى كيذوبوا داك الحبيبات، حتى ما كيبقاوش داك الحبيبات عندنا في الاخر. كناخذوا داك الساعه واحد المعلقه، وكنبداو نديرو في داك لي ريسيبيون اللي عندنا، زليفات ولا طبيصلات ولا كل واحد على اللي عنده في الدار. كنديرو داك كنخويو معلقه في داك القعر ديال الزليفات ديالنا، دي بتي ريسيبيون. ها حنا تنساليو كلشي. طبعا راه حنا دايرينو في هذاك اللاطه دايرين فيها الماء باش نديرو حمام مائي وندخلوه للفران. دابا غادي نديرو الحليب ديالنا والبيض اللي درنا، غادي نخويو في دوك فوق داك الكراميل بحال اللي كتشوفوا. هانتوما الحليب ديالنا الحمد لله، هانتوما كتشوفوا منسجم مع البيض، ما كاين لا خويطات لا والو. اييه كنفرغهم مزيان، كنعمروهم مزيان. تنكملوا. هو كيدير هاد نسيطرو د الحليب وداك 3 البيضات كبار، راه كيديروا لنا 6 الاشخاص. كيديروا 6 الحصص. واللي بغى كانوا غير 3 د الناس وبغى يديروا زليفات كبار يديروا زليفات كبار، على حسب الحصص اللي عندكم واللي بغيتو نتوما. دابا كندخلوا الفران. اللي كان عنده الفران الضو كيديروا على 180 درجه وكنشعلوا الفوق والتحت، وكنخليوه 15 دقيقه. يلا يطيب وكيوجد لنا. واللي عنده الفران ديال الغاز كتكون الحراره معتدله، وكنديروه لمده 15 دقيقه، والنيت حتى هو كنشعلوه الفوق والتحت. وهانتوما كتشوفوا من بعد ما فات الوقت ديال اللي طابت في الفران، هانتوما كتشوفوا القوام النهائي ديال الفلون كيجي رائع. انا بعدا وليت مدمنه عليه، كناخذو كل ليله ضروري، كناخذوه كل ليله. ومع دابا جاي رمضان وكيبغيو هادشي، كاين اللي كيبغي ياكلو دافي كياكلو، واللي كيبغي يخليه تيبرد في الثلاجه كيخليه في الثلاجه حتى كيبرد وياكلو، وتاكلو ان شاء الله بالصحه والراحه. نتوما كتشوفوا كيجي رائع، كيجي لذيذ بزاف. تاكلوه ان شاء الله بالصحه والراحه، وما تنساوش ديروا لنا الاعجاب بالفيديو، وان شاء الله نتمنى يعجبكم، ونتقاسموا ان شاء الله وصفات اخرين. تاكلوه بالصحه والراحه.